أعزائي المشاهدين متابعي برنامج تبع الهوى، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نحن الآن في مستشفى الريادة الدولي مع استضافة للدكتور أكرم البعسي، أخصائي أطفال وحديثي الولادة، ليعطينا معلومات أكثر حول موضوع حلقتنا اليوم. أهلا وسهلا فيك دكتور وتشرفنا باستضافتك. قبل ما ندخل بتفاصيل الحلقة حابين تعطينا نبذة عن نفسك. أنا الدكتور أكرم عبد القوي البعسي، استشاري أطفال وحديث الولادة. دكتور، موضوع حلقتنا هو عن السعال الديكي عند الأطفال. حابين تشرح لنا أكثر حول مفهوم هذا المرض. السعال الديكي هو عدوى جرثومية تصيب الرئتين والمجاري التنفسية، ويعد المرض معديا جدا. يحدث نوبات متكررة من السعال قد تستمر لفترة طويلة من شهر إلى 3 أشهر أو أكثر، ويصاحبه مع اختناق في النفس. تمتد فترة العدوى من أسبوع من بدء ظهور التعرض للمرض إلى 3 أسابيع بعد ظهور أعراض. دكتور، انت قلت انه مرض السعال الديكي هو مرض جرثومي يصيب الرئتين والمجاري التنفسية، لكن منهم أكثر الفئات عرضة للإصابة بهذا المرض. يمكن السعال الديكي أن يصيب أي عمر، ويشمل من ذلك الأطفال الصغار والرضع، وتكون أعراض الخطورة كثيرة في الأطفال الذين لهم دون سن 6 أشهر. تظهر أعراض خطيرة. يمكن ظهور المرض للأطفال الكبار المراهقين، وتكون عندهم خطورة المرض أقل من الأطفال الصغار. يمكن أن يصيب المرض الأشخاص الذين أصيبوا في السابق بالمرض السعال الديكي، لأن الإصابة الأولى لا تعطيهم مناعة، وتكون الإصابة في الفترة الثانية أقل خطورة من الأولى. يمكن الأشخاص الذين تم تلقيحهم في فترة الطفولة أن يصيبوا بالمرض، لأن فترة المناعة تتلاشى مع مرور الوقت. طيب دكتور، لو تكرمت تشرح لنا أكثر حول أسباب مرض السعال الديكي وكيف تنتقل العدوى. أسباب السعال الديكي هو نتيجة بكتيريا تدعى بالبورتديلا الشهوقية، توجد في الإفرازات الأنفية والمخاطية وفي بساق الجهاز التنفسي، وتكون هذه الميكروبات معدية في داخل الجسم، تكسب مناعة قوية. خارج الجسم تكون ضعيفة، ممكن محاربتها بالمضادات المعقمات الطبيعية مثل الماء والصابون. تنتقل العدوى بطريقة مباشرة، بطريقة الرذاذ عن طريق السعال أو العطس، أو بطريقة غير مباشرة باتصال الأدوات الخاصة بالمريض الملوثة. بعد ما شرحت لنا أكثر حول أسباب هذا المرض وكيفية انتقال العدوى، إيش هي أبرز العلامات والأعراض لمرض السعال الديكي؟ يمر المرض السعال الديكي ب3 مراحل. المرحلة الأولى وتكون أعراض بسيطة تشبه أعراض الزكام، مثل السعال، احتقان في العين، ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، فقدان الشهية، مع سعال متكرر وخاصة يزداد أثناء الليل. يميل في هذه المرحلة أو تستمر هذه المرحلة لمدة أسبوع. المرحلة الثانية وتكون تزداد حدة السعال، وتكون عبارة عن سعال متكرر بشكل نوبات متعاقبة مستمرة، يتبعها صوت شهقة يصبح تشبه صوت صياح الديك، ولهذا جاء اسم المرض بنتيجة هذا الصوت. قد يتبع النوبات المتكررة قي، ويميل الشخص المصاب بالسعال الديكي في هذه المرحلة إلى الإزراق والجحود العينين، وقد يتدلى اللسان، وقد يصاب الطفل في هذه المرحلة بالإعياء الشديد والإرهاق بعد نوبة السعال، وتستمر من 4 إلى 6 أسابيع. المرحلة الثالثة وفيها تقل فترة السعال، نوبة السعال تدريجيا حتى تنتهي وتتلاشى خلال شهر، إن لم يدخل المريض هنا في مضاعفات. دكتور، أنت كطبيب أطفال متى تنصح المرضى بالاستشارة العاجلة للطبيب؟ يجب الاتصال بالطبيب فورا عند ظهور أعراض السعال الحاد المتكرر الذي يرافقه تقيؤ أو إحمرار في الوجه أو زرقة. كما يجب على الأهل أن يتصلوا بطبيب الأطفال فورا إذا لاحظوا أن الطفل تظهر عليه نفس الأعراض السابقة، وإذا هناك في احتكاك بشخص مصاب في العائلة مصاب بالسعال الديكي مع طفل صغير وإن كان ملقح، فإنه يجب استشارة الطبيب، لأنه قد يحتاج الطفل أو الشخص مضادات حيوية أو جرعات أو يحتاج جرعات
حتى إقامة العدوى. لو تكرمت دكتور تشرح لنا أكثر حول كيفية تشخيص هذا المرض وإيش الفحوصات المطلوبة من المريض؟ يتم تشخيص المرض سريريا من خلال الأعراض المتكررة، نوبات السعال المتكررة. كمان يشخص المرض عن طريق أخذ مسحة من الأنف والفم، وثم زراعة هذه العينة مخبريا للتأكد من وجود البكتيريا أو خلوها من خلال المزرعة. كما قد يطلب الطبيب فحوصات الدم ونلاحظ ارتفاع كرة الدم البيضاء، وقد يطلب الطبيب أيضا أشعة سينية للصدر حتى يستبعد الأمراض الأخرى التي تشبه في أعراضها مثل السعال الديكي. طيب دكتور، انت قلت انه ممكن يسبب السعال الديكي بعض المضاعفات للاشخاص، ايش هي اكثر المضاعفات بالنسبه للاطفال والبالغين؟ نلاحظ ان هذه المضاعفات تظهر للاطفال الصغار والرضع التي تقل اعمارهم عن 6 أشهر. من ضمن هذه المضاعفات الالتهاب الرئوي الحاد، التهاب الاذن الوسطى، التهاب نزيف تحت الجلد ويسبب كدمات، او نزيف في العين. ويمكن يسبب السعال الديكي الفطر أو يسمى الهزل، وهو نتوء غير طبيعي للأمعاء في منطقة البطن خلال العضلات الضعيفة، أو يسبب جفاف عند الطفل ونقص في الوزن نتيجة صعوبة الرضاعة. ويحدث هناك مضاعفات نادرة جدا، شنقات نتيجة النزف اللي تحصل في الدماغ، وهي نادرة جدا. دكتور، بعد ما تم تشخيص المريض كمريض بالسعال الديكي، كيف تبدأ خطة العلاج وإيش طرق العلاج المتاحة؟ تعتمد فترة العلاج على عمر الطفل، على عمر المريض، يعتمد فترة العلاج على عمر المريض وعلى فترة الإصابة بالمرض. عادة يكون العلاج في المستشفى إذا ظهر أعراض خطيرة وشديدة، أو إذا كان عمر الطفل أقل من 6 أشهر. يعطى المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى منذ أقل من 3 أسابيع المضادات الحيوية، وتهدف المضادات الحيوية إلى التقليل من انتشار العدوى ولا تحد من المرض. أما المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى بعد 3 أسابيع فإن لا تعطى لهم أي مضادات حيوية أو علاجات نوعية، لأنه في هذه الفترة لم يكونوا قادرين على انتقال العدوى. إذا تم علاج الطفل في المنزل فإن الطفل قد يحتاج مضادات حيوية كثير من السوائل، وقد يحتاج الطفل إعطاء بعض الأدوية والمسكنات الخافضة للحرارة مثل البارستامول والإيبوبروفين. في فترة العلاج يجب تجنب أدوية السعال لأنها غير مناسبة للأطفال الصغار، وخاصة الأدوية التي تحتوي على مادة الكودائين التي تسبب الإدمان مع فترة طول استخدامها. دكتور، نحن نعرف إنه الوقاية أهم من العلاج، فإيش هي نصائحك الوقائية لتجنب الإصابة بهذا المرض؟ أفضل الوقاية من السعال الديكي هو التطعيم بلقاح السعال الديكي الذي يترافق مع التطعيم مع التيتانوس وتطعيم الدفتيريا، وهو يسمى بالتطعيم الثلاثي. يجب على الطفل أن يأخذ هذه الجرعات بانتظام على حسب البرنامج الوطني لليمن. كما يجب أخذ المضادات الحيوية. فإذا شخص أصاب في العائلة بالسعال الديكي فيقوم الطبيب هنا بإعطاء المضادات الحيوية لكل أفراد العائلة حتى يحد من انتشار العدوى إلى بقية أفراد العائلة. إذا كانت الشخص يحتاج علاج في المنزل فيجب توفير الراحة له التامة، تكون هناك في غرفة هادئة وباردة حتى تساعده على عملية الاسترخاء والراحة. يجب إعطاء كميات كبيرة من السوائل مثل شرب الماء والعصائر والحساء، ويجب ملاحظة علامات الجفاف عند الأطفال. من ضمن هذه العلامات جفاف الشفاه وعدم الدموع أثناء البكاء أو قلة البول. يجب أيضا أخذ جرعات صغيرة من الأطعمة تكون على فترات متقاربة، وتكون أفضل من الوجبات الكبيرة حتى يتجنب القيء نتيجة نوبات السعال المتكرر. يجب استخدام المناديل الورقية أثناء السعال والتخلص منها فورا، غسل الأيدي باستمرار بالماء والصابون، ويجب على بقية أعضاء العائلة إذا كانت شخص مصاب
أن يستخدموا الأقنعة المانعة للعدوى. تساعد بخار الماء على تهدئة الرئة وعلى إخراج الإفرازات المخاطية. الاهتمام بنظافة المنزل، ويكون المنزل خالي من الأتربة والغبار وبعيد عن التدخين التي تعمل على تحفيز السعال. شكرا لك دكتور على كل هذه المعلومات القيمة والمفيدة، ونشكر مستشفى الريادة الدولي على استضافتهم وتعاونهم الدائم معنا.